السلام عليكم مشاهدينا الكرام، وأهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات قناتكم تحقيقات. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الظروف وأحسن الأحوال، وكنتمنى كذلك أن السنة الجديدة تدخل عليكم بالصحة والعافية وطول العمر. وبلا ما نطول عليكم ندخل مباشرة في سرد تفاصيل جريمة اليوم. واحد الصباح في مدينة وزان، عمال النظافة جاو باش يجمعوا الزبل أعزكم الله، لقاو واحد السيدة مقتولة وسط واحد البركاصة ديال الزبل، ومضروبة ضربة خايبة في راسها، وملوية في واحد التلميطة، وفي راسها واحد الجوا ديال الوسادة، وحدها واحد الوصلة ديال الخبز. هاد السيدة هادي اللي لقاوها مقتولة البارح في الليل مع العشية كان طاح الظلام، بحسب التصريحات ديال عائلتها اللي جاو للمكان اللي لقاو فيه هاد السيدة مقتولة، بحكم انهم ساكنين بالقرب من هاد البركاصة ديال الزبل فين لقاو هاد السيدة. هاد السيدة مزوجة وعندها وليدات، وانها البارح خرجت مع العشية تجيب الخبز من الفران ولكن ما رجعتش. هنا هزو هاد السيدة لمستودع الاموات باش يديروا ليها التشريح الطبي، ودخلت الشرطة القضائية على الخط وتفتح تحقيق في هذه القضية بأمر من النيابة العامة. تقرير الطب الشرعي كيقول أن هذه السيدة تعرضت للاغتصاب قبل الوفاة ديالها، وأنها تعرضت للاغتصاب بالعنف، وهادشي كان باين من خلال الخدوش والجروح اللي لقاو في الجسم ديالها، بمعنى أن هاد السيدة مسكينة كانت كتقاوم أثناء الاغتصاب ديالها، وأغلب الظن أنها كتعرفو على داكشي قتلها باش ما تفضحوش. البوليس افترضوا انه غالبا هذا المجرم ساكن بين داك البركاصه ديال الزبل والدار ديال الضحيه. المعاينات ديال فريق مسرح الجريمه في مكان الحادث لقاو ما كاينش بصمات وما كاين حتى شي حاجه كتربط هذا المجرم بهذه الجريمه الا دوك التلامط وداك الجواد ديال الوساده، لان بحسب التصريحات ديال الزوج ديالها والاهل ديالها كيقولوا ماشي ديالنا. بقاو هاد التلامط والجوا ديال الوساده هما اللي في يد البوليس فقط. البوليس بقاو شادين هاد التلامط وكيقلبوا على مواليهم، حتى بانت واحد السيده جات لعندهم هي والزوج ديالها، قالت اليوم سيدي هاد التلامط فايته شايفاهم مره ولا جوج منشورين في السطح ديال فلان. هاد الشخص كان سميتو سعيد. مشاو البوليس عند هاد سعيد للدار. شكون هاد سعيد؟ هاد السيد كان عايش في المانيا، كان قوي البنيه وصحيح وسمر، وكان مزوج بألمانية، وكان رياضي، ولكن هذا السيد وقعوا ليه شي حوايج في حياته تما في ألمانيا، بحيث أنه كان كيتعدى على ديك الألمانية اللي هي الزوجة ديالو، كان كيضربها ويعنفها، عيات صابرة معاه، في الأخير طلقت منه. وخا هكاك بقى كيمشي يتهجم عليها في دارها. هاد سعيد بحالة تصاب بشي خلل عقلي أو ما شابه، وهما يرجعوه للمغرب. سكن مع مو. هاد الأم ديالو برزتها في حياتها فاش رجعو من ألمانيا، كيطلب ليها الفلوس، كيشرب في الدار، كينوض معها الصداع، المهم خربق ليها حياتها، ما لقات ليه حل. في الاخر شافت حتى عيات ومشات سكنات مع واحد بنتها في مدينه اخرى وخلات ليه الدار. هاد سعيد مشاو البوليس دقوا عليه، دخلوا لعندو لانه هو مول التلامط. قالوا ليه هاد التلامط ديالك؟ قال لهم ديالي. فين كانوا؟ قال لهم كنت ناشرهم في السطح. ايوا ما عرفتش شكون اللي داهم. قالوا ليه البوليس سرقوهم ليك؟ قال لهم نعم سيدي سرقوهم ليا. قالوا ليه البوليس منين غادي يدوز عندك هاد الشفار؟ دارك فيها 2 إيطاج. دخلوا البوليس لداك الدار، قلبوا مزيان، لقاو اثار تثبت انه هو القاتل، بحيث انه لقاو اثار ديال الدم، واللي زاد اكد ليهم هو انه لقاو المنديل ديال الخبز اللي كان مغطي داك الوصله ديال الخبز، اي انه دخلها لعندو فاش كانت راجعه من الفران، اغتصبها وقتلها ولواها في داك التلميطه ولاحها في داك البركاصه ديال الزبل هي والوصله ديالها، وخلى داك المنديل عندو. هذاك المنديل فاش عرضوا على عائلتها تعرفوا عليه على الفور وقالوا لهم هذا المنديل ديالنا. هنا هاد سعيد ما بقى عنده فين يزيد ينكر واعترف. قالوا ليه البوليس كيف درتي ليها؟ قال لهم كنت واقف حدا باب الدار وهي ديما فاش كتكون دايزه كتسولني كيف داير وكيف دايره الوالده. هذاك النهار كنت واقف حدا باب الدار وتسنيتها وهي راجعه من الفران، قلت ليها عطيني شويه من داك الخبز نقيص. قالت لي هي مرحبا هاك بسم الله. شفت يمين وشمال ما لقيت حتى حد، وانا نجرها لداخل الدار وسديت الباب. هي بقات كتغوت وانا نهز واحد الشاقور هددتها به وهي تسكت. فاش حاول هذا المجرم يغتصبها حاولت مسكينه تقاومه، ولكن كيف قلنا هذا الوحش كان صحيح. فاش سالا ضربها بداك الشاقور وقتلها،
وهز داك التسلميطة ديال السداري ولوها فيها وخرجها لحدا باب الدار، وبقى سامر عساس حتى طاح الليل وما بقاش حس البشر. هزها هي وداك الوصلة ديال الخبز ولاحها في داك البركاصة. كانت هذه هي التصريحات والاعترافات ديال هذا المسمى سعيد. تقدم للمحكمة وتحكم 30 عام، ولكن هذا المجرم عند النيابة العامة نكر، والمحامي ديالو قدم الحكم للنقد والإبرام واستأنف وقال بأن هذا السيد بريء وراه جا من ألمانيا غير سائح ورجع بحالو وما يمكنش يدير هاد الفعلة، وتحكم بالبراءة. البوليس ما فهموا والو، قالوا كيفاش هاد السيد خرج بريء، لأن للأسف المحاضر والمساطر بكري كانت المسطرة ديال الضابطة القضائية كياخدوها على وجه الاستئناس. كان كيقراها وكيل الملك أو القاضي، ولكن كيقراوها على وجه الاستئناس كيف قلنا، وكيحطوها جنب ويسمعوا من المتهم. دابا لا، اليوم الحمد لله المسطرة ديال الضابطة القضائية يعتد بها وكتاخد بعين الاعتبار. على أي هاد سعيد فاش خدا البراءة خرج من الحبس، دازت أسبوع بالتمام والكمال. واحد البنت صغيرة قصير طارت من الدرب، عياو دارهم الجيران كيقلبوا البنت بلعاتها الأرض ما لقاوهاش. واحد الشرطي ساكن في داك الحي، واخا هو ماشي من الضابطة القضائية، ولكن الضمير ديالو والواجب ديالو جعلو أنه يبقى يبحث في الحيثيات ديال هاد الجريمة. بقى كيبحث ويسول الناس في الحي ديالو، وهو يوصل لواحد المعلومة مهمة، هي أن هاد البنت فين ما كتخرج من الدار كيعيط ليها هاد المسمى سعيد، كتجي لعندو وكيعطيها الحلوى. واحد السيد في داك الحي قال لهاد البوليسي راه شفتو من ورا ما خرج من الحبس مشى لعند هاد البنت، كانت واقفة مع شي بنات، حك ليها في راسها وجبت شي حاجة من جيبو وعطا لدوك البنات كاملين. هاد البوليسي مشى لعند الشرطة القضائية قال لهم راه داك السيد مشكوك فيه، خاصكم تديروا بحث معاه ضروري. قال لهم قلبوا ليه الدار على الأقل. خداو الإذن عند السيد وكيل الملك ومشاو قلبوا ليه دارو. دقوا الباب خرج لعندهم هاد سعيد، قالوا ليه جينا نقلبوا الدار، عطاوها إذن الدخول. دخلوا فتشوا الدار. هنا كانت صدمة للبوليس، لقاو البنت مقتولة وملوية في ميكا ومخبية تحت الدروج. هزو البنت وداوها للأوتوبسي. تقرير الطب الشرعي كيقول أن هاد البنت تعرضت للاغتصاب وهتك العرض. تخيل أن هاد المجرم تحكم عليه ب30 سنة واستأنف وداز للنقد والإبرام وخرج براءة، وتدوز سيمانة ويعاود يقتل. للأسف كان خطأ فادح ديال هاد القاضي ماشي ديال العدالة. كانوا في يدو الأدلة كاملين باش يخلي هاد المجرم في الحبس، ولكن هو طلقوه، وبسبب هاد المجرم اغتصو وقتل هاد البنت مسكينة. تقدم هاد الوحش للعدالة وتحكم عليه بالإعدام وانتحر في السجن، لأنه يمكن مقدرش يتقبل بأنه بعد ما خرج براءة وخرج منتصر عاود رجع للحبس. وإلى هنا مشاهدينا الكرام نكون قد وصلنا لنهاية حلقة اليوم. ما تنساوش معكم الاشتراك في القناة ولايك للفيديو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.